كيفكم؟ شوفوا لي ال look، شوفوا لي الشعرات. طلعت لكم فجأة وأول مرة بطلع لكم الصبح الساعة 12، يعني في شيء غلط. لا مسوي make up ومظبطة حالي، يعني فايقة بكير بكير أنا. المهم أنا اليوم بدبي مول مشان أشوف YSL Love Store. كثير متحمسة أفرجيكم شو عندهم أشياء هون. شوفي فعاليات لأنه في كثير أشياء حلوة وفيكم تربحوا كمان هدايا. طبعا هذا ال store موجود ل 8 فبراير لهذا الشهر بس، فبدي لكم انه تلحقوا حالكم لانه في هدايا كثير حلوة وفي العاب وفي تصوير وفي كثير اشياء حلوة، فلحقوا حالكم وخليني اعمل لكم جولة سريعة. خليني افرجيكم اول شيء بتعملوه لما توصلوا. اول شيء تجي لهون، طبعا ما تعملوا scan لانه هاي صورتي يا جماعة. المهم تجي لهون بتكتبوا معلوماتكم الشخصية. خليني افرجيكم هون لحتى تاخذوا هاي، طبعا هاي صورتي انا الحمد لله بالابيض والاسود. بعدين بحط لكم هون شو الاشياء اللي فيكم تعملوها هون، فخلينا نبلش مع بعض نسوي كل شيء هون. okay يا جماعة، طبعا اول خطوة سويتها اني سويت شبيه ال shopping. في كثير هون اشياء بتختاروا بتحبوا انتم مشان تفوتوا تجربوهم جوا. ومعنا هون اللي رح يساعدني ايمان. عارفين عن حالك يا حلوة؟ Hi، I'm ايمان، انا regional makeup artistry manager، وانا كثير مبسوطة وناطرتك يا لين لحتى نعمل انا وياك. مع اني تاخرت عليكي. بالعكس، نحن هون ناطرينك لحتى تيجي حبيبتي. تستكشفي هذا ال pop up كثير حلو. Yes. تعي هلا نعمل شوي نجربهم؟ بال product. يلا let's go. Let's go. Wow، هون المكان لحتى تجربوا ال make up كثير حبيت. طبعا انا الاكثر شيء بحبه عند YSL هو المسكرة. المسكرة رهيبة. Lash Clash. Yeah، صح. Is like one of the best sellers بال market. هاي انا، وهلا بدنا نسوي هلا glow up. صح، بدنا نعمل touch up على ال blusher. I think جربتيه قبل لين ولا؟ انا بصراحة مجربه كل شيء، بس الفرق بال shades يعني في Okay. يعني هاي جربت، لا ما جربتها. انا حاسه انت دغري لما كنت عم بتشيلي ال products حسيت انك انت بتحبي لون ال pink. See، like pinkish. بحس بيلبق. صح، بيلبق لك انت، اسم الله بيلبق لك كل ال colors، يعني الوان ال pink كثير بتظهر على وجهك بطريقة كثير حلوة. بدنا نجرب اول شيء ال blush. So حنجرب هيدا ال blush. Okay، like this is the color. شو رايك بال packaging؟ كثير ال packaging احلى شيء عند YSL اصلا، تحسيهم هيك بيلفتوا النظر. Yes. فعلا فعلا، وعلى فكرة حتى ال pigment تبع ال color كثير قوية، يعني بس لما بتحطي اعملي هيك وبعدين حاولي شوي خففي على ال mirror حتى ما تطلع الكمية كثير قوية 100%، لانه ال pigment strong. شوفي يعني الدرجة بتجنن. بتلبق لك. Yeah، thank you. هيك شو حلوة، very nice. انا بنصح الكل يجي يجربوا مشان تعرفوا شو الدرجات اللي بتلبق لكم. على فكرة في ال makeup artist موجودين هون، عندنا crew ال makeup artist كل الوقت بيكون موجود. هلا انا بس موجود اليوم علشان انت جاية، بس my team موجود دائما على البوديوم. في ناس يساعدوا. Yes، and then they are very like pro. Yes، pro team. في ناس يساعدوكم مشان تعرفوا المنتجات اللي بتلبق لكم والدرجات. 100%. هلا انا عم بحاول انك even though اعطيكي شوية هيك tip يعني مشان بعدين نجربهم لحالنا. حطينا البلاشر حتى even though على ال cut crease على العين، فهيك اعطيتك سحبه كثير حلوة. بتعرفي هلا كثير في trends بال blushers، يعني عندك ال lifting part. Yes، انا المنتج المفضل عندي ال blush بشكل عام. هيك بيلبق لك انت، اسم الله، عن جد، يعني بتحطي نص نص، يعني كمية قليله تشوز. Okay. Okay، شو رايك باللون؟ حبيت ال hack انا. حبيت ال hack، and then we will do كمان the lip هيك very quickly. خليني اجرب لك هيدا. انا اخر شيء جربته من YSL هو ال highlighter. Highlighter حلو. هيك ال highlighter حلو، ال foundation حتى ال glow foundation عندنا ال all hours ال glow foundation كثير حلو. هلا انا عم بحط لك ال Love Shine lipstick هيك. Wow، اللمعة. ايه، وعلى فكرة انه بيعطي ترطيب، في بقلبه ingredients بتعطي ترطيب للشفاف. So كل منتجات YSL مش بتعطيكي بس results حلوة بالميك اب، بس كمان بتعطيكي care لل skin، للشفايف. وهذا المطلوب اصلا من المنتجات. And this is 201، this one 201. حبيت ال shade، لازم نعتمده. حتى عندنا كمان ال Love Shine ال plumping lip oil. كمان هيدا. جربته هذا، مجربه كل ال shades، كل ال shades. قد حلو هيدا. بجنن. ال products. بجنن، وال shades يعني احلى واحلى، تحسهم كلهم وعلى فكرة حتى we do have حتى ال creamy blush. blush. يعني كمان اذا انتم من محبين ال blushers كثير وبتحبوا انه تبلشوا اول شيء بكريمي، فينا نبلش بال creamy blush وبعدين نرجع بنثبت ال creamy blush بال powder. so لكل الناس يلي بيحبوا ال blushers، هدول هن ال must have products لتستخدميهم على الشفايف، على sorry الخدود as blusher. على فكرة احيانا بستعمله على الشفايف. انا هيدا على فكرة by the way بستخدمه شفايف. وأنا. بستخدمه eye وبستخدمه بلاشر. كثير بيعجبني الشفايف هاد لونه بناتي، خاصة هاي ال shade. الحلو انه بال products كانوا قبل ستي وستك يستخدموا ال lipsticks هون لكل شيء. هون، لكل, لكل شيء. هلا عم نرجع على نفس الترندات اللي قبل. And this is the بتسهل gloss حياتنا. the Love Shine Oh my God. lip oil. My كثير favorite. حلو هذا، بيعمل plumping، في بقلبه ال ginger ingredients اللي بتشتغل على انه تعمل لك ال plumping لل lip. وفي منه like different shades، بس هول من اروع ال shades اللي هدول الاثنين هدول العالم اللي فعلا عم بيجوا ويشتروهم. هلا اصلا هيدا ال launch كمان كثير كثير لقى نجاح. فعن جد يعني. بنصحكم تجوا يا جماعه، موجود ل 2 الشهر. خليني احكي لكم انه هذا ال store، ال love store، موجود ل 8 الشهر، 8 2. فلحقوا حالكم. مزبوط. okay، شو بدنا نسوي هلا؟ هلا بدك تروحي تعملي ال tour على انك تصوري، يعني بعد ما عملنا ال look وعملنا touch up، so هلا بتروحي بتاخدي هيك كم صوره حلوين. يلا let's go. وبعدين بنروح بنلعب. my God، جو اجواء. متابعين بيعرفوا. fun عن جد، مش لاني انا بشتغل ب YSL، بس هيدا كم مرة بتلعبي فيهم؟ والله like عم بيقدم شيء different لل consumer، انه مش بس تيجي تشتري وتعملي shopping، بس كمان تيجي to have fun، to play، it's very playful، وانت تنبسطي بوقتك. متابعيني بيعرفوا اني انا كل الالعاب بفوز، فخلينا نشوف في يعني؟ يا كل شيء، كل شيء. يلا let's go. خلينا نشوف في عندي حظ اليوم ولا لا. guys، شوفوا شو اكتشفت فيه، فيكم تاخذوا drink من هون. شوفوا قديش cute، شو بتحسوا اخذ؟ بحس هذا شكله هيك يعني شكله مش okay. وفي كمان candy، خلينا كمان ناخذ. بصراحة يا جماعة هون كل فيكم كل شيء بتلاقوه هون حرفيا، make up، اكل اللي بدكم اياه. okay كثير cute. وهلا رايحين نلعب مشان اربح جوائز ثانيين. Yeah, you need to ايه، برافو. بخاف اخلص لكم المنتجات. لازم اخذ هاي. okay، في وقت؟ اوه خسرت. okay خلصنا اول لعبه وهلا جينا على ثاني وحده واللي هي ال mystery box. okay شو بدنا نسوي هون؟ You need to هلا select اي box بيطلع لك. بالحظ يعني. Yes. okay طبعا اذا بدكم تلعبوا هاي اللعبة لازم اول شيء تعمل يتسجلوا ويعملوا هاشتاج. فيكم تاخذوا الصورة تصور. okay خليني اختار، بدي خير الامور اوسطها. يعني سهلت الموضوع بصراحة. So you can خلينا نشوف. لازم ناخذ one، خليني اخذ. okay هلا بنجربه بعدين مع بعض انا وياكم. cute، بحس يعني كان بنفسي صراحة اخذ هيك blush. يلا المرة الجاية بجيكم بكره ان شاء الله، كل يوم بجي باخذ هديه. حظك انت، حظك هلا حظك طلع لك ال fragrance. يلا cute، انا اهم شيء اي شيء من YSL عادي. فبس اتوقع خلصنا كل شيء هون، لسه في شيء؟ هيك بنكون خلصنا. بس بدي افرجيكم كمان العطور. بتعرفي انه انا جربت من قبل هاي، وهاي كانت المفضلة عندي لبين ما خلصتها كلها. ف هاي كانت المفضلة عندي وخلصتها كلها. كثير كثير cute وكثير حلوة وريحتها بتجنن. Yes، ف يعني كل شيء بتلاقوه هون، شو اللي حابينه. شو هي؟ عندنا sustainable thing، refill، you know. هاي كمان this is very important كمان، انه as YSL Beauty كثير we are focusing على sustainability. صح. So حتى كمان you can do the refill بقلب ال bottle. حبيت. بتعرفي ولا مرة جربت ولا واحد منهم؟ لازم اجيب لمصطفى. كثير حلو. لازم اجيب لمصطفى واحدة منهم. Yes، فحابة احكي لكم انه كل شيء بتلاقوه هون اللي حابينه، يعني في كل التجارب، اي شيء بتحبوه. وبحب اشكر YSL على هاي المكان اللي وهيك بنكون خلصنا الجولة، بتمنى تكون عجبتكم. مين بدي اسالك، كيف لقيتي انت ال experience؟ صراحة عن جد كثير عجبتني، لانه اول شيء انا بحب YSL.